السلام عليكم تلاميذ جذع مشترك علوم. في هذا الملف غادي تلقاو les exercices ديال ال chapitre ديال les ensembles ديال nombres مع ال correction ديالهم. وهنا يكفي انك الا بغيتي تتفرج في la correction ديال l'exercice، يكفي انك تكليكي على l'icône ديال اليوتيوب بحال هذا الشكل هذا، وغادي يديك مباشره. السلام عليكم ورحمة الله تلاميذ. بغيتي عاوتاني تفرج في الفيسبوك، كتكليكي على l'icône ديال الفيسبوك وغادي يدوزك للتصحيح في صفحه الفيسبوك. نفس الشيء بالنسبه للتمارين الاخرى، مثلا هذا التمرين تصحيح على اليوتيوب. ورحمة الله تلاميذ. وكذلك التصحيح على الفيسبوك بنفس الطريقة. وفي الأخير كتلقاو اللي بغى يدخل la chaîne ديال الفيسبوك ديال اليوتيوب، يكفي clique على l'icône ديال اليوتيوب وكتدير قناة اليوتيوب، ونفس الشيء صفحة الفيسبوك هي هادي.